عمو، فيك توصلنا بسيارتك؟ وين بدي اوصلك عمو؟ شو شايفني تاكسي انا لحتى اوصلك؟ عمو الله يخليك، ابوي ما عم يشوف وانا ما بعرف شلون اروح على البيت. إيه شو انا ساحر لحتى اعرف وين طريق بيتك؟ انا شلون بدي اخذك؟ ما فهمت. في معي ورقة عنوان. يا حاج بقى عندك عنوان وعندك كل شيء، انت ابوك عم تمثله عامل حاله اعمى، بعد عن طريق لك. خلص يا ابني امشي امشي امشي، بندبر حالنا، روح. خلص اخي اخي خلص خلص، تعال تعال، خلص تعال اطلع. ايه اخي، هات اشوف الورقة وين بدي اوصلك. اعطيني يا ابني اعطيني. بابا تعال. افتح افتح الميكروفون، اسمع افتح.